السلام عليكم، مرحبا بكم أزول فلاون، مرحبا بكم toujours في قناة أثاث ثقة. متابعينا الكرام، كما يقولوا نتشرفوا toujours بالجديد معاكم بعد ما تابعتونا نتوما في les séries اللي فاتوا، maison 1، maison 2. هذا الخطرة جبنا لكم une autre chambre، maison 3، maison 3 اللي كانت كما يقولوا à chaque fois يعيطونا يقول لك les chambres في المارو بسومه معقولة. بكم انتم اللي ولينا في الرياده، هذا الخطرة ان شاء الله بكم انتم اللي نزيدوا نطلعوا كما يقول لك نكلاسيو كما يقول لك الفوق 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 بكم انتم. مرحبا بكم معنا toujours في اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم، chambre ما شاء الله la couleur في ال marron، مخدومة كامل بال bois rouge، فيها 2 متر 50 على 2 متر 10. هادو اللي حبوا ال chambre كما يقولك في géant moyen، ماشي كبيرة وماشي صغيرة. ال chambre هذه تمتاز فيها باب من هنايا في la droite، فيها ثلاث قاعدات والقاعدة هذه اربعة. ال chambre هذه خدمناها لكم كاع كيما يقول لك bien fini، la finition تاعها ما شاء الله، اللي ما يعرفش يقول لك hêtre. زدنا خدمنا لكم هاد la chambre فيها باب glissante، حاب يقول باب هديه خفيفة ما شاء الله، رايه تاعها fini bien fini، la finition ما شاء الله. فيها زوج هنايا دفات والدفات ثالثة، خدمناها كل بال bois، حاجة ما شاء الله. الزجاج تاعها خدمناه كاع ب l'incision هنايا modifié كيما الباب، كيما راح تشوفوا في الباب تاع en bois راح تشوفوا في الزجاج la finition، هاي لك la finition. زيد هنايا la finition تاعها كاع هذيك ب l'incision. الجهة هذه خدمناها spécial garde-robe وين تعلقوا القش تاعكم، dressing تاعها وين تعلق القش تاعك، هاي ليك la finition. درنا لكم هنا étagère و le même temps وين تعلق القش تاعك ما شاء الله. ال chambre هذه مخدومة باتقان، كثر خير خونا وليد اللي تقنا هذه ال chambre. نزيد نولي لهذا ال côté droite، côté droite toujours ثلاث دفات والدفه الرابعة تحتها. ال chambre هذه بعد ما كان ما فيهاش في ال maison 1 و 2 ما فيهاش ال LED، هذه خدمنا لكم درنا des spots ما شاء الله. la couleur اللي تطلبوها ندير لكم la couleur اللي تحبوها نتوما. نولي le lit تاعها، le lit تاعها فيه متر وستين على متر وتسعين، capitonné بال anti-tache. خدمنا هنا double couleur، حاب يقول انا قسمناه، هاي la finition اللي تاعها هنايا grand dossier تاعها ما شاء الله. le lit تاعها فيه متر وستين toujours على متر وتسعين، رانا عودناكم. وهاوليك l'avant تاعها وكلهم bois، حاجة ما شاء الله. sur le côté هنايا ولا هنايا في l'avant. نولي هنايا les tables de nuit تاعها، table de nuit تاعها خدمناها فيها قاعدة زجاجيه وخدمناه وكلهم bois. la finition ما شاء الله كيما راح تشوف la garde-robe تاعها، خدمنا لكم la finition décor كيما la garde-robe، le même décor. نولي la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها خدمناها style L، هاي la coiffeuse تاعها toujours ما شاء الله، حاجة الله يبارك متقونه، خدمنا لكم باتقان، والسومه والسعر تاعها معقول، راح نذكروا في اخر كما يقول لك الفيديو هذا. خاوتي اخواتي la finition تاع هذه la coiffeuse خدمنا هنا قاعدة زجاجيه، la finition هاي اللي هنايا اكل كاع en bois، encadrement اكل en bois. وحنا toujours رانا هنايا باش نخدموكم. في الاخير السومه والسعر تاعها، السعر تاعها هذه راهي طرطق، راني نقول لكم القنابل 11 مليون و800 la chambre هذه، 11 مليون 800. وين تحب وين تكون دير الخريطة دير ال GPS نجي لك، حنا رانا هنا باش نكون عندك في دارك، bien sûr تفرح بيا ونفرح بك. حنا ماذا بينا 48 ولاية، زيد لها الولايات اللي دخلوا جدد 60 ولاية نكونوا كاع عندهم. واش راح نقول لكم؟ اتصلوا بينا، كثرونا من ال j'aime، عاونونا كما يقولوا عاونونا ب les appels تاعكم، انتقدوا، وحنا رانا هنا باش نفرحوا بالانتقاد تاعكم باش نكونوا toujours في المستوى. حنا بيكم نتوما اللي ولينا في الرياده، بكم نتوما اللي ان شاء الله toujours نديروا ال plus باش نجيبوا لكم ال plus، نجيبوا لكم السلعة الشابة. سومه toujours le pack راهو باين le pack، ال pack هذا فيه matelas D 30 premier choix. 12 سنة garantie. جهة تاع الشجرة الصيف orthopédique كيما عودتكم، فيها semi coffré، حاجة ما شاء الله. semi coffré، ال semi coffré تاعها حاجة ما شاء الله. او semi coffré، هذه هي le deuxième garde-robe تاع المراة. حاب يقول كوفيطات، دراوات، ليزارات، حتى اللي عنده دراهم يخبي لداخل. حط ما تكسرش كاع راسك. فيها بوف تاع عروسه، cadeau من la maison، حاجة ما شاء الله تاع الريش للعروسه، يجي toujours قدام la coiffeuse. وفيها porte-manteau en bois تاع l'importation، حاجة ما شاء الله. وفيها زوج مخايد ومسند. كل هذا كيما يقول لك le pack هذا toujours انا درناه ب 3 ملايين. حاب يقول la chambre وال pack ب 14 مليون و800، la chambre وحدها ب 11 مليون و800 لجميع الولايات. النقل والتركيب toujours من مؤسسة اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم تشكركم ان شاء الله. كما يقولوا حنا رانا هنا باش نفرحوا بكم وانتم تفرحوا بينا. اتصلوا بينا، حنا رانا هنا باش نخدموكم ونعاونوكم وانتم تفرحوا، وربي يكثر الافراح. سلام.